السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم متابعينا الكرام، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نكملوا الدرس د الرياضيات اللي بدينا، يعني الجدل المشترك هي الفرنسية. إخوان، باش ما نعاودش نفس الهضرة دائما في الفيديوهات، أنا في الأول تنقولها لكم، ولكن الله يرضي عليكم لي كومونتير، الله يرضي عليكم لي كومونتير. صافي. دابا غادي نخدموا بارتي جوج ديال لو كور، وأنا غادي نحاول نقسمو إلى 4 بارتي باش تفهموا مزيان، هذا هو الهدف ديالنا. Donc, partie 2, nombre premier. C'est quoi un nombre premier؟ بالعربية شنو هو عدد أولي؟ عدد أولي. Commençons par la définition. Un nombre entier naturel est dit premier. واحد عدد حقيقي طبيعي تنقول أنه premier، أنه أولي، si l'admis إذا كان يقبل exactement deux diviseurs واحد إلو même. إلا كان تيقبل جوج ديال القواسم. شكون هما رقم واحد وهو نيت. مثال، نعطيكم امثله باش تفهموا. مثلا جوج هو عدد اولي. علاش؟ لان جوج تيقبل القسمه غير على جوج، على نيت هو وعلى واحد صافي، ما كايناش شي حاجه اخرى، ما يمكنش ليك تقسمو على شي حاجه اخرى من غير هو نيت ولا واحد. هنا الاخوان باش تعقلوا، الاعداد كلهم طولي نومبر راه تيقبلوا القسمه على واحد. اي عدد كيف ما بغى يكون راه تيقبل القسمه على واحد، تيقبل القسمه على نفسه. مثلا نقولوا مليار، مليار مقسومه على مليار تعطينا واحد، وإلا قسمنا مليار على واحد تعطينا مليار. نقولوا مثلا 6000، 6000 مقسوم على 6000 تعطينا واحد، ولا درنا 6000 مقسوم على واحد تعطي 6000. إذا جميع الأعداد راه تيقبلوا القسمة على نفسهم، تيقبلوا القسمة على واحد. ولكن إذا لقينا واحد الرقم تيقبل القسمة على نفسه وتيقبل القسمة على واحد فقط، يعني ما كاينش شي قاسم آخر، تنقولوا هذا سي ان نومبر بروميي. غتحاولوا تعطوني في لي كومونتير واحد الأمثلة، كل واحد يعطي رقم يقول هذا راه برومي ولا ماشي برومي. صافي. دونك تسعود مثلا، النف ني با ان بروميي. علاش غادي تقولوا هذا ماشي بروميي؟ ياك تيقبل القسمة على تسعود. إلا درنا تسعود على تسعود غتعطينا واحد. لوي ميم إلا ضمي لا ديفيزيون سور لوي ميم اي سور ان. إلا قسمنا تسعود على واحد تعطينا هي تسعود. ولكن تسعود راه تتقبل القسمة حتى على ثلاثة، دونك تزاد لينا ثلاثة. دونك اون اون ديدوي كو نف سي با ان بروميي، ماشي عدد أولي. واحد، رومارك، رقم واحد هذاك واحد العدد واحد ني با ان بروميي كار il n'a qu'un seul diviseur، عنده غير القاسم واحد حيت هو واحد اصلا. دابا نشوفوا لا ديكومبوزيسيون فاكتور بروميي. اذا بالعربيه هي التفكيك الى عوامل اوليه. التفكيك الى عوامل فاكتور هما لي عوامل اوليه. صافي. التفكيك الى عوامل اوليه، سوا ا ان اونتيي، سوا هي ليكن ا ان اونتيي هو واحد عدد. ليكريتور، ليكريتور هي الكتابة دو A sous la forme، كتابة A على الشكل sous la forme d'un produit de plusieurs facteurs، زعما على شكل جداء، مجموعة من العوامل، دي نومبر بروميي، من العوامل. هاد العوامل فيهم غير أعداد أولية. هاد القضية هادي سميتها décomposition en facteurs premiers des nombres A. اذا ها حنا دابا فهمنا شنو هي الديكومبوزيسيون اون فاكتور بروميي. هي ناخدو واحد الرقم ونكتبوه على شكل جداء ديال بزاف ديال العوامل، ولكن هادوك العوامل خصهم يكونوا غير اعداد اوليه، ما يكونش فيهم عدد ماشي اولي. صافي. ناخدو مثال اكزومبل 30، نكتبوه على شكل جوج في خمسة، في جوج في ثلاثة في خمسة. إلا درتي هاد القضية غتعطيك 30. ولكن إلا لاحظنا هنا عبارة عن جداء، وجداء ديال العوامل أولية، هادو كلهم أولية. علاش؟ لأن دو سي ان نومبر اونتيي، تخوا سي ان نومبر اونتيي، خمسة سي ان نومبر اونتيي. دونك ما كاينش شي واحد ماشي أولي. كون كان راه ما غتسماش هاد القضية ديكومبوزيسيون فاكتور بروميي. ان اوتر اكزومبل 31، 31 درناها هي واحد في 31. دونك واحد راه سي ان نومبر اونتيي، و 31 سي ان نومبر اونتيي. دونك هذا غير مثال بسيط. ندوزو دابا لإكزيرسيس. décomposer le nombre 600 en produit de facteurs premiers، يعني فكك الرقم إلى جداء عوامل أولية. هذا هو السؤال. إخوان، باش نديرو هاد القضية دائما إلا بغينا نجاوبو على هاد لا كيسيون ديال ديكومبوزي تتعطى بزاف في الفروض، غادي نحط لكم واحد الفرض إن شاء الله ملي تساليو هاد الدرس الأول. إلا بغينا أول حاجة خصني نكون حافظ
لي نومبر بروميي. كاين واحد، كاين جوج، تلاتة، خمسة، سبعة، حداش، تلطاش، سبعطاش إلى آخره. انت تقدر تزيد على حسب الرقم اللي احتاجيتي. دونك هادو هما باش تنخدمو غالبا حتى لسبعطاش، ما تنفوتوهاش، حيت إلا فتنا سبعطاش غندخلو في الملايين، وهذا الشيء غادي يكون صعيب شوية. دونك هنايا أول حاجة نحطو لا ليست، ها حنا حطينا. ناخدو هاد الرقم 600، بغينا نديكومبوزيو. غديروها الاخوان ديك الطريقه ديال ديك التقسيم ديال الابتدائي، تدير واحد العمود هكا، تدير واحد اخر هكا، ديك القسمه ديال الابتدائي عارفينها. انا درت الجدول علاش؟ غير باش يبان داكشي نقي. راه هو العمود غنخدمو غير على هاد العمود صافي. الا انا درت هاد المربعات باش يبان داكشي نقي صافي. دونك اول حاجه تناخدو هذيك 60 تنحطوها هنا. هنا راه بحال القسمه. تنمشي لا ليست. هاد لا ليست تنبدا من هنا. واحد ما كاينلاش، علاش؟ لان غير غيضيع لنا البلاصه، حيت الا درتي 600 على واحد هي 600 نيت، ما كاينلاش. دونك تنمشيو للجوج، ها هي جوج. واش 600 قبل القسمه على جوج؟ من طبيعه الحال ايه. علاش؟ لان هاد جوج راه عدد زوجي. دونك 600 مقسوم على جوج غتعطي 300. تنقول عاوتاني تنطرح السؤال، واش 300 قبل القسمة على جوج؟ صافي. بديت من هنا، تنبداو من هنا وغاديين، تنبداو من الصغير وغاديين. بواحد ما درناش، علاش؟ لان قلنا لكم علاش. دونك 300 خصني نقسمها تاني على جوج، شحال هي؟ 150، هادي معروف. تنطرح السؤال، واش 150 قبل القسمة على جوج؟ من طبيعة الحال قبل القسمة على جوج خصني نحط تاني جوج. 150 على جوج شحال غتعطي؟ غتعطي 100، هي 75. صافي. تنطرح السؤال، واش 75 قبل القسمة على جوج؟ لا. علاش؟ لان هاد 75 ماشي عدد زوجي باش تقبل القسمة على جوج. دونك خصنا ندوزو لثلاثة. دابا ندير ثلاثة، نشوف واش هادي قبل القسمة على ثلاثة بعدا ولا لا. قبل ما نحط ثلاثة نطرح السؤال، واش قبل القسمة على ثلاثة ولا لا. غندير 7 زائد 5. 7 زائد 5 هي شحال؟ هي 12. 12 قبل القسمة على ثلاثة. إذا هاد الرقم 75 راه قبل القسمة على ثلاثة. إلا درنا 75 على ثلاثة غتعطي 25. هادشي غديرو فيها على حاسبة. وغنعاود نطرح السؤال، واش 25 قبل القسمة على ثلاثة ولا لا. غندير 5 زائد 7 جوج. 5 زائد جوج، هاد 5 نزيد على جوج هي 7. دونك 7 ماشي قبل القسمة على ثلاثة. إذا ما يمكنليش نحط 3 هنا، خصني نحط 5 ندوز لهذا اللي تابعها. دونك 25 واش قبل القسمة على 5؟ نعم، حيت هذا الرقم بعدا أصلا فيه 5. إلا كان 5 هنا ولا صفر راه قبل القسمة على 5. دونك 25 على 5 شحال عطات؟ هي 5. هنا 5. خصني نعاود 5 هنا، حيت 5 قبل القسمة على 5. دونك 5 على 5 شحال تخرج لينا؟ هي 1 صافي. تنحبسو. دونك تناخدو 600 ونبداو من هنا. جوج، شحال ديال جوج كاينين؟ كاينين 3. دونك تندير جوج أس 3 مضروبة شحال ديال 3 كاينة؟ كاينة وحدة في 3. هنا 5 شحال كاينين؟ جوج. تندير 5 أس جوج صافي. حنا درنا دابا هادي هي لا ديكومبوزيسيون فاكتور بروميي دو نومبر 600. هذا غديروه نتوما وحطوا ليا في لي كومونتير صافي. حطوا ليا النتيجة. دابا غندوزو لو بلي غران كومان ديفيزور اي لو بلي بوتي كومان اي لو بلي بوتي كومان ملتيبل. بالعربية لو بلي غران كومان ديفيزور القاسم المشترك الأكبر. القاسم المشترك الأكبر. وهذا المضاعف المشترك الأصغر. صافي. دونك définition. Soit A et B deux entiers naturels non nuls, le plus grand commun diviseur de A et B est noté par هاد الكتابة كلها تنختصروها في بي جي سي دي. هذا اختصار. بلي غران كومان ديفيزور تنديرو بي جي سي دي، وتنديرو ا و بي ديال هادوك جوج الارقام. ولا بغينا الاخر لو بلي بتي كومان ملتيبل دو ا بي نوتي باغ بي بي سي ام. اختصار. تنفتحو القوس، تنديرو ا، تنديرو بي. اخوان دائما هاد لا ليست نحطوها حدانا. اكزومبل تروفي لو بلي غران كومان ديفيزور دو هاد الرقم وهذا. اذا اش غنديرو؟ غناخدو هذا ونديرو نفس القضيه قبل القسمة على جوج. تناخدو هذا حاسبا نقسمو على جوج، يعطينا هذا الرقم. هذا قبل القسمة على جوج ولا لا؟ نعم قبل القسمة على جوج. نقسمو على جوج غيعطينا 4410. واش قبل القسمة على جوج؟ دونك غنديرو مقسوم على جوج. هنا 4410. واش قبل القسمة على جوج؟ نعم قبل القسمة على جوج. ها هي النتيجة ديالها. نشوف تاني هاد الرقم واش قبل القسمة على جوج. من طبيعة الحال شوفوا ليا جوج الارقام الاولين فيها 5. دونك 5 ما قبلش القسمة على جوج. اذا هذا ما قبلش القسمة على جوج. غندوزو لثلاثة، نسولو واش قبل القسمة على ثلاثة. باش نعرف خصني نجمع هادو كاملين. ندير جوج زائد جوج هي 4 زائد 5 هي شحال؟
هي 9. إذا 9 قبل القسمة على 3، وبالتالي هذا الرقم هذا خصو يقابل القسمة على 3، نحطو هنا 3. دونك 2000 هذا الرقم هذا إلا قسمناه على 3 غدير على حاسبة يعطيك 735. وعاود تاني شوف واش قبل القسمة على 3 دير 7 زائد 3 هي شحال؟ هي 10 زائد 5 هي 15. دونك قبل القسمة على 3 غتعاود 3 هنا ودير على حاسبة يعطيك 245. هذا واش قبل القسمة على 3. 2 4 5، غنديرو 2 زائد 4 هي 6 زائد 5 هي 11. 11 ماشي قبل القسمة على 3، إذا خصني ندوز ل5 وندوز ل5 نلقى هذا قبل القسمة على 3 5، لأن كاين 5 في الوحدات. دونك نقسمو على 5 فعلى حسبة يعطي 49. 49 باينة راه خصنا نديرو هنا 7. 49 على 7 هي 7. 7 نقسموها تاني على 7 تعطي 1. ملي تنوصلو 1 تنحبسو. نفس القضية الإخوان بالنسبة لهذا باش ما نطولش، نفس الطريقة. دابا عرفتو كيفاش. ما غاديش ندوز دائما، تنبداو بجوج وما غاديش ندوز لثلاثة حتى نلقى هذا الرقم اللي خرج لي هنا ما تيقبلش القسمة على جوج. عاد ندوز لثلاثة ونشوف واش قبل القسمة على 3 نديرها، ما قابلش القسمة على 3 ندوز ل5، ما قابلش القسمة على 5 ندوز ل7 صافي. دونك هنا 3 كيف ما شفتو نفس القضية. ها هي. نتمنى تكونوا فهمتوها هادي. دابا ليسونسيال شنو هو؟ غناخدو هاد الرقم هذا، هاد الرقم هذا هو، تنمشي نحسبو شحال ديال جوج. ها 1 2 3 4، ها هي ندير جوج أس 4، ندوز ل3 شحال هما؟ كاينه وحده ها هي. بالنسبة ل5 كاينين جوج، 5 ندير 5 أس جوج. 7 كاينين 3، 7 أس 3. بالنسبة لهذا نفس الشيء، ها هو جوج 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 كاينين 3 هي جوج أس 3. وهنا 3 كاينين جوج غندير 3 أس جوج. وهنا 5 كاينه غير وحده ها هي حطيتها هنا. وهنا 7 كاينين جوج، 7 أس جوج. دابا كيفاش؟ دابا هاد الطريقة كل هاد الخدمة هادي باش نجبدو بي جي سي دي و بي بي سي ام. دابا اول حاجه الاخوان باش نعرفو لو بي جي سي دي اشنو تنديرو، تنمشي هادوك اللي مشتركين، دوك العوامل اللي مشتركين، مشتركه ليهم جوج ها هي، مشتركه ليهم ثلاثه، مشتركه ليهم خمسه، كاملين مشتركين الحمد لله. دونك ما عندناش مشكل اذا مشتركين كاملين. تنمشي لهذا وهذا نقارن جوج مع جوج، الصغيره فيهم تناخدها. من طبيعه الحال جوج أس 4 راه صغر منها جوج أس 3، ناخد جوج أس 3 صافي. مشات دابا هادي وهادي تنشطب عليهم. ندوز دابا لثلاثة وثلاثة أس جوج. إذا شكون اللي صغيرة؟ ثلاثة اللي صغيرة، ناخد هادي ديما تنقارن العوامل وتناخد الصغير صافي. دونك ها هي 3 مع 3، ولكن هادي 3 أس جوج، شكون اللي صغيرة؟ ناخدو هاد 3. ها هي. دابا غنشطب على هادو ندوز لخمسة. 5 أس جوج هنا وهنا 5، شكون اللي صغير؟ 5. دونك ناخدو 5 صافي. نشطب على هذا ندوزو لسبعة. هنا 7 أس 3، هنا 7 أس جوج، شكون اللي صغيرة؟ 7 أس جوج. ناخدو 7 أس جوج صافي. نشطبو عليهم. تخيلوا معايا كون كانت هنايا مضروبة في 8، 8 ما كايناش هنا دونك ما نقيسهاش صافي. مزيان. دابا هذا هو بي جي سي دي. لو بي بي سي ام. بي بي سي ام. بي بي سي ام غنديرو نفس القضية، ولكن دابا تناخدو الكبار صافي. بالنسبة لهذا تنديرو العكس، تنمشيو ها جوج أس 4، جوج أس 3 تناخدو الكبيرة. بالنسبة للبي بي سي ام تناخدو الكبار نفس القضية. وهنايا تناخدو الكبار، هنا غناخدو جوج أس 4 ما ناخدوش هادي صافي. نشطبو على هاد الجوج ندوزو لهادو غناخدو جوج أس 3. شوف هنا 3 أس جوج، هنا 3 أس جوج، معرفت كي درت ليها 5. غناخدو 3 أس جوج صافي. نشطبو على هادو 5 أس جوج، هنا 5، شكون اللي كبيرة؟ ناخدو 5 أس جوج. هنايا 7 أس جوج، هنا 7 أس 3، ناخدو 7 أس 3. هذا هو بي بي سي ام صافي. نتمنى تكونوا فهمتوا وعطيوني شحال النتيجة هنا. وصحوا هادي ديروا 3 أس جوج. وبالتوفيق لكم، واللي شاف يخلي كومونتير. وفقكم الله وإلى حلقة مقبلة.